ورحمة الله وبركاته. ثاني يوم من رمضان، اليوم قررنا نجو نقضيو هنايا سوبر ماركت تاعهم الكبيرة. تبعونا، عندي 200 ريال، واش تقضي لي 200 ريال في سوبر ماركت؟ تبعني تبنات، ماشي زعما اكل صحي ولا فيه شوية اكل صحي، بصح la majorité ماشي اكل صحي. السلام عليكم، تبعونا. Bon، ندو chariot ونتكلوا على الله. ما شاء الله، كاين حتى عروض تاع رمضان. شوف هاي المراعي هنايا، فرماج، كلش. الشواكل انا هذوما اللي هردوني. برج هذا. اصبر، شوف الاصلي خويا، هذا هايل خويا. اي حاجة متجمد تحبها هنا كاين ما شاء الله. Bon l'équipe، بطاطا مقلية وجاية نص طياب، تعاود غير تقليها congelée، دير 18.45 اللي هي واحد 120 الف، فيها 2.5 كيلو. ما تحب ما تقلي ما والو، ما تعيي راحتك ما والو. ولا تحب تشريها ملهيها راهي دير 3 كيلو ب 6 ريال. وشنو هذيك تاع 3 كيلو ماشي مقشره. هاي لك fraises congelées، توت، ما شاء الله. هاي روح جهة الخبز، نشرو الخبز قبل. حتى الهمبرجر، همبرجر congelé، ها تعاود غير طيب برك. ما شاء الله. tranche حوت هذه، saumon ولا شنو؟ هادو كامل مخبوزات يطيبوهم على المباشر. ها هادو كامل. لا لا، نروحوا شوف ما شاء الله، حتى خبز، هاوليك خبز شغل تقدر دير به ساندويتش، وكاين الرغيف ليه. ومن بعد نجيو لهنايا، انا هذا هو القسم تاعي المفضل، مراعي خويا بكل انواعه، كرتون، فرامج، بكل انواعه، من ومن. ضربوا وحده البن ما شاء الله. حتى البيض هاوليك يدير 15.45 البيض هذا، 30 حبه بيض طيح لك ب 100 110 100,000. علاه تجي متزايد شري منا direct. وهنا القسم تاع المشروبات، مراعي، ما كاينش كيفاش ما تشريش المراعي، راهم دايرين كاع promotion 7.95. دوكا هادو هما القسم هذا كاع تاع دجاج فقط، ما شاء الله، سكالوب، كل حاجة وحدها، كل حاجة وماشي غالية. دجاجه تسقام لك 110، هاي لك 17 ريال، حوالي 110 normalement، 17 ريال هكذاك. 110 تضرب فيها دجاجه emporter، ها هذه كاع 110 ما شاء الله. هنا قسم تاع اللحم. En face ليه كاين les épices. والحاجة اللي تهلكني خاوتي الزواتن هادو بكل انواعها، ها ال violet، الكحل، المشوي، ها والمشوي. ها خاوتي هنايا انا فتنة، دوك نكملوا حتى ليها يدخلوا الفرامج خاوتي، فرامج حاجة واحدة اخرى. هنا les sauces تاعهم، الجبن اللي هنا، هذا كاع جبن. هذا كاينه حاجة خاوتي نوصيكم بها يا خاوتي، هذه اللبنيه تاعهم، اللبني كيما نقولوا حنا، هذه تاع 24 كيلو ب 24 25 كيلو، تما يطيح لك واحد 150 الف. وشنو كيلو فرماج واعر بزاف. وهذا كيما هو شنو spicy، هذا حار، هذا اسمه حار شيطان. gruyère وبدا الفرامج تاعهم نص كيلو direct فوق، الله يبارك، يعمر لك في باطا ما شاء الله، ويروح ليه يوزنو ويقول لك شحال يطيح. هذاك شباب، هذاك اللي من هي، هذاك شباب هذا. وهذوما les esquimaux كدايا، خاطينا les esquimaux حنا. هنا التمور، هذه غير تاع التمور العجوه، ولهيها بطاطا، الخضرة والفاكهه، هذه كاع خضرة وفاكهة، هذه كاع دوك نزوروها. هذه شكاره هنا تاع 3 كيلو تجيب 5.95، 6 ريال. هاي بطاطا 6 ريال ب 3 كيلو، يعني 2 ريال، سما حبي يقول 13000 في الكيلو. اصحاب الشوربة، الحشاوش، فهمتي، بكل انواعه. طوماطيش حاجة شابه، بنان. شوف الخضرة كيفاش ينقوها، عجبتني مشكلة، شوف واجدة كلش. نقية كرومبيط ليك نقي، كيفاش نقي ليك نحي ولا الفوقاني كرموس. شو هذا violet هذا ما شاء الله. فواكه بكل انواع، المشماش، المشمش، تفاح، كيوي. هذا بطيخ بدو شوية مونغ. انا عجبني التستاف، ما شاء الله، التستاف ما شاء الله. انا هذا يهبلني التستاف. شوف توم بالحبه، ها شوف. ايه، جوز الهند هذا ما درنا والو. هذا يا الدلاع يا خويا، الدلاع فيها الحاجه. بحال سلتو هذاك. Mangue، شوف ال mango، بطيخ يا خويا، الدلاع الله يبارك كبير هنا. تمام، احنا بالك bon خوتي، معمول هذا يا خوتي، هذا شحال بنين المعمول بالتمر، مخدومة بالتمر ولا بنين بزاف. ايه، عرض خاص هذا، نديو منه هذا ان شاء الله. حتى ال pâtisserie الله يبارك، وكاين ها مشروبات بكل انواعها. هاي تاعهم هذه كينزا ولا ما على باليش، كوكا، بيبسي، كذا، عندهم كلش. هذه les jus، مثلا Red Bull، هادو ما مش ملاح Red Bull، هادو مرض direct. ليه؟ ما شاء الله. En face ليهم حتى قلب اللوز وكاين ولا الشامية ولا ما نعرف اسمها. تي هذه، لا اله الا الله، انا رمضان غلبني، ما قدرتش، انا ما قدرتش. ما شاء الله، هذه طيش لهنا هاي 90، والله غير 200 ريال سوا سوا. ما في. شاء الله. جات 199، هاي 199. هاي هاد المنتوجات اللي شريناهم هادوما كامل، ما شاء الله، هادوما طاحوا 1,300,000 بدراهمنا. هادوما تشوفوا كيما كيف تبعوني واش شريت. هذه فيها تقريبا قريب 5 كيلو بطاطا، تفاح، mangue ربع حبات، ثلاثة، ها هي فاكهة التنين وحدها برك، عنب و morceau، un beau morceau تاع دلاع. هذه بالنسبة للفاكهة هذه هي. Bon، دوكا نروحو للكوازز، les jus، كلش مراعي. لازم عندك bon يحط فوق عندك هذيك هنا سكالوب، كيلو سكالوب. عندك هنا هذا خبز بالفرماج، هذا بنين بزاف، ست حبات. عندك الخبز 10 حب، تقريبا 10 حبات. ال yaourt choco هذا بنين، زوج لتر تاع اللبن، ريتلا ونص، ريتلا ونص، تسمى 3 لتر تاع les jus، ثلاث قرع كازوز تاع ريتلا. هادي رطل اللبنية هذيك، وهذه تاني شابة، هذه تاع فرماج تاني بالحار. هاوليك القضيان، وهذا كان دخلته الاخر في الفريجيدار، حطيته الفاكهة. 1,300,000. انا قلت لكم لست معياره، انا تاع تبناج برك. كما قلت لكم خاوتي في بداية الفيديو، انا لست معيار هاد الحوايج. انا ما نديرش حاجة صحيه، ولا اللي حاب يشوف حاجة صحية ولا يروح يشوف ابو حيدر الجزائري هذاك، الله يبارك. والله غير ça fait plaisir غير يمتعكم بهاد الامور هذو. انا نشري تبنات. السلام عليكم.